وخيال اللي عنده كلمة يحب يقولها المحجوبي مرحبا بهم. C'est ouvert. يا حبيبي نبداو بك انت. في congé. نجوى أبو بكر، نجوى هي نجوى. سي محرز، لا ما سي محرز. سي نور الدين. الموقف يعني عشوة طويلة من السلطتين، وهو سبق الريانة وخدمنا مع بعضنا. Il est méticuleux، في يعني ponctuel، مجتهد في خدمته، حاجة بتاعتي له يخدمها، يعني يخدم وساكت، فهمت؟ نقول له نتمنى لك يعني حياة سعيدة أنت وصغارك، وإن شاء الله بالتوفيق، فهمت، في حياتك الجديدة، فهمت؟ ثم السابقون ونحن اللاحقون.